خلي بالك من العادات السامة دي، سجن بيخليك ضعيف محبوس في عقلية سجين. ابعد عن الأربع حاجات اللي هقولك عليهم دول. أول حاجة، أول ما تصحى اوعى تمسك الموبايل، دي كارثة. تبدأ يومك مشتت، مش عارف انت ناوي تعمل ايه في الوقت اللي انت لازم تكون مركز وعارف يومك بوضوح هيمشي ازاي. تاني حاجة، اوعى المخدرات وابعد عن الأدوية المهدئة. الأدوية دي بتخفي الأعراض لكن مش بتحل المشكلة الحقيقية. تالت حاجة، اوعى إدمان المحتوى القذر أو التافه، ده بيسرق منك الانتباه، بيقلل تركيزك وبيدمر مستويات الدوبامين عندك. رابع حاجة ودي أخطر حاجة فيهم، إنك تبقى مستهلك أكتر من أنت تبقى منتج، فتقضي يومك تاكل وتشرب وتتفرج وتستهلك بس ما بتنتجش أي حاجة. غير المعادلة دي، خلي 90% من وقتك إنتاج و10% استهلاك. علم الأعصاب بيقول لك حاجة قوية جدا، وهو إن ممكن تغير طبيعة مخك بس بالتفكير. فلما تبدأ تفكر فكرة جديدة، مخك بيبدأ بيولد خلايا عصبية جديدة وبيربطهم ببعض بتوصيلات جديدة، وده بيخليك تخطط وتتصرف بشكل مختلف، بشكل أذكى طبعا. يعني كما لو كانت حياتنا كلها كأنها بروفا بعقلية، بروفا مستقبلية. فكل مرة نتخيل نفسنا في الصورة المستقبلية دي، احنا كده بنثبت الفكرة في دماغنا أكتر. لو قدرت أدي لكل واحد في العالم عادة واحدة بس يمارسها لمدة 30 يوم، هطلب منك تجيب ورقة وقلم واكتب كل حاجة بتعطلك عن الحلم اللي نفسك توصل، كل عادة سلبية، كل سلوك خاطئ، حتى طريقة كلامك لو انت شايف ان هي معطلة نجاحك. بعد كده اكتب مواصفات الشخص اللي نفسك ان انت تكونه. لو عايز تكون ناجح، الشخص الناجح بيتصرف ازاي؟ لو عايز تكون حر، ايه هي العادات اللي بتوصف الحرية بالنسبة لك؟ لو عايز تكون صحتك كويس، ايه هو الاسلوب اللي بيعيشه الراجل اللي صحته كويس؟ الخطوة الاهم انك تتدرب على انك تعيش بالشكل ده. تخيل مشاعرك في المشهد ده شكله هيبقى عامل ازاي. كل يوم خليك واعي بالحاجات اللي انت عايز تظبطها، الحاجات اللي انت عايز تطورها، وخليك مركز على البروفايل بتاع البني ادم اللي انت عايز توصل. مع الوقت هتبدأ تشوف علامات بتظهر في حياتك، والناس هتبقى شايفة الكلام ده.